باستباخ بها الامور تحركت شويه، خلات 300 مليون على خاطر السحب نتاعها ما كانش باهي بكل من الاول. كان تكمل تجبد لنا كمسحوق الغسيل على خاطر ما نتصوركش عينك باش تغسل معون جمله. ما نغسلش اصلا حتى في الدار. ما تغسلش؟ علاش دلوله ياسر انت؟ ها؟ انتم قداش خوات في الدار؟ احنا ثلاثة بنات ولد. وانت عمرك ما تغسل؟ وأنا الكبيرة. وانت الكبيرة؟ مش عمري، ديما هاربه منها. ديما هاربه من الماعون. باهي كمل مالا، فك علينا من مسحوق للغسيل. وين نمشي؟ باجي. باجي، باهي. قلت لك ملي فك عليك من حكايتش عندك وكذا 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 كيفاش ما تخليها على الله. بعد يا محمد نمشي نحلو، والله نمشي على خاطرك. والله على خاطرك نمشي. يا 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 هاي سيدي. اسمعني، انت من اللي بدا البرنامج وانت كل واحد باش يحل صندوقه تحلوا بحث. ايش عندك في الحلقة نتاع قبيلة، واش عندك الحلقة نتاع ما نعرفش شنو نتاع البارح، والصندوق اش كان فيه وكذا وكذا. من الاخر كسرت لنا كرايمنا. فجاك طلب قلنا لك يا بنت الناس يهديك عود حلو خليها على الله، هكا ولا لا؟ من اللي خليتها على الله شوف وليت محليك. هاتني هذا هاي سيدي. شوف شوف اسمعي، وانت ماكش نتاع معون واحد. قلت انا ما نحبش غسيل الماعون. انا ارتحنا منه. يا سيدي كمل لنا صندوق باهي واحد اخر. كمل لنا صندوق باهي واحد اخر، وين نمشي؟ بعد الصندوق هذا باش يجينا تليفون، وتليفون مهم، الاقتراح مهم، مش كيما فما 300 مليون كيما فما 15 مليون. اقتراح مهم جدا، صندوق مهم جدا يا لورين هيل يا ابتهال يا اللي خطيبك يتفرج فيك وينبر قاعد. منوبة. ها؟ منوبة. صندوق مهم للغاية، صندوق مهم للغاية. بعد الصندوق هذا باش يجينا التليفون. اسمعني ابتهال او ساعات، انت خرجت بصندوق، بدلت صندوقك وعملت مليح كي بدلت الصندوق، معناتها ما عندك علاش تلوم على روحك، خاطر الصندوق اللي خرجت به فيه 250 دينار. مشيت جبت صندوق واحد اخر. بالحق ما هي الا لعبه ومازلت صغرونه وانت هكا ولا هكا، deuxième année pharmacie، ما تنجمش تحلها توا ال pharmacie نتاعك، لازمك حتى لين تكمل قرايتك. ابتهال للاسف الشديد بعد لا نحل صندوق السيمو 8 منوبه. ابتهال باش تتخلى، باش تتخلى ابتهال بعد الاوقات الجميلة اللي عديناها معاك الكل، وانت من اقدم المتبارين لهنا، على مبلغ، على فلوس. باش تتخلى نهائيا والى الابد على بنكة تقترح عليك وانت ديلك ملك 2000 دينار. كمل. نرفضوا ال 2000 دينار. وين نمشيو؟ نحب صفاقس. صفاقس. بعد. الو. اي سيدي ما نعرفش اش قرصو، قال لي تسخاني باش نقولها بدل، مانيش باش نقولها بدل، البنكه تقترح عليك وانت ديلك ملك 5 ملايين. نرفضوا ال 5 ملايين. على خير الناس كلها. سيرش.